السلام عليكم البنات، صحة فطور الصايمين وصحة سحوركم. مرحبا بكم في ال live. Toujours الا ماشي جديد promotion، ماشي promotion جديد. مرحبا بكم خواتاتي في ال live تاع مدام بريستيج. شوية en retard mais bon، ال live غادي يكون enregistré. الله غالب، trop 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 de pression، ما لحقت باش نديرها لكم على البكري. ال live غادي يكون enregistré، ما تفرجيتهش في الوقت تتفرجه من بعد، غادي يكون مسجل في الصفحة تاعنا تاع مدام بريستيج. طلعوا لنا في ال live، مرحبا بكم. طلعوا لنا في ال live الشيرات، مرحبا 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 البنات. طلعوا لنا في ال live وبارطاجوا ال live. Toujours جديد مع مدام بريستيج كالعادة. En direct 4 تاع الصباح، راكي قاعدة على 4 تاع الصباح، c'est l'essentiel. شيرات تبعوا معنا ال live، اللي قدرت تتفرجه مرحبا بها، واللي ما قدرتش تتفرجه تتفرجه غدوه ان شاء الله باذن الله. غادي يكون مسجل في الصفحة، تفرجوه وديروا capture على شارجبكم ورسلوا les admins pour toute commande. ولا عجلوا تما اللي خاصها تكوموندي surtout لل hors ولاية، غير خافوا كملوا les réservations تاعكم باش نوصلوكم ويوصلوكم قبل العيد. Voilà، تبعوا معنا الشيرات، طلعونا في ال live باش نبداو نوريكم les modèles الجدد اللي دخلوا معنا. Toujours جديد مع مدام بريستيج، غير جديد غير جديد. الشيرات كاع تعيضوا كاع تعيضوا. صحة سحورك ماشي غير يسلمك حبيبتي، صحة سحورك. البنات بارطاجوا لنا ال live باش يطلع عند كاع البنات ونبدا نوريكم في les modèles. راه عندنا بزاف les modèles جدد دخلناهم، اللي ما دخلناهمش comme modèle جديد دخلناهم comme couleur جديدة. سما كاين des modèles كانوا واصلينا mais ما كانوش واصلينا les couleurs تاعهم، سما جبت لكم اللوينات الجدد en même temps les modèles جدد. La classe هذا la chérie، يسلمك الحبيبة. Top نديها لمرتي cadeau، مرحبا بيك. حق الملح عاي يستاهلوا نسا حق الملح. شوفوا لق اي راجل عنده مرته تعبت له في هذا رمضان يدير لها حق الملح، ولو خوها تبغات son frère ولا son papa يدير لها حق الملح pour récompenser البنات والبنيات اللي تعبوا في رمضان بالطياب، les bonnes recettes، الاطباق، السحور، تنطيب لكم الفطور، تنضي لكم les desserts. ايا elle mérite d'être récompensée. Le prix s'il vous plaît. Déjà رسلت لك في privé ما رديتيش عليا، غير بحث شوفي اللي ما جاوبوهاش في privé تعاود ترسل لهم باش يطلع le message للفوقه. والله كتلوني العبايات نتاعك وما عنديش واش بغا عندك ومعليش واش بغا شابه. يسلمك حبيبتي. البنات بارطاجوا لنا ال live، بارطاجوا باش نبدا نوريكم les modèles شابين بزاف. Partagez le live ال maximum de partage، غادي نوريكم واحد les modèles vraiment ما شاء الله. Bien sûr كيما les modèles اللي يجيبوهم لكم على العام، انا كاع les modèles اللي نجيبهم لكم شابين ويستاهلوا le partage bien sûr، وسلعه تستاهل باش تتلبس parce que vraiment غير top، غير les dernières collections كيما راني معودتكم مدام بريستيج، غير هي وجديد. كاش حاجة جديدة تجي تدخل وتفوت عليها، ما كانش كيفاش، ما نقدرش. Bon البنات غادي نبدا نوصف لكم في هذا le modèle. Bon هذا le modèle الشيرات هذا جبته لكم علاش اكدت عليه. Premièrement لاخاطر خدمنا presque la même chose في تاع المشطه، وهذاك الموديل اللي était trop demandé كان عليه بزاف الطلبيه، عجب كاع الناس كيما هكا في القطيفه. شوالا الورده c'était pas la même fleur، كانوا دايرين لها motif واحد اخر، ورده واحدة اخرى صح. هذاك الموديل خدمنا فيه تاع المشطه، زدت وفرته لكم في تاع الصيف في الكتان كيما هكا جاي كي crêpe de soie. كمل لي هذاك ال modèle bien sûr اللي كانت فيه الورده كيما تاع المشطه. عاودوا خرجوا هاد la nouvelle collection، ورده كبيرة كاع حبه كبيرة. Donc bien sûr تجيب لكم هذا بريستيج جديد اللي خرج. Alors وفرتها لكم ثاني بيه بالالوان تاعه، غادي نبداو نوصف لكم فيه. c'est une robe تقدري ديريها على اساس ملايه تقلعي لها الحزام، تقدري تلبسيها على اساس une robe ديري لها الحزام، تقدري تلبسيها même على اساس une robe بلا الحزام، c'est au choix. كاين اللي راجلها ما يخليهاش تحزم ولا باش تبين les formes، genre تخافي تبين les formes تاعها، donc elle évite الحزام. وكاين اللي تبغي دير الحزام باش تبين لها il trace la taille، il trace la taille، il trace la taille و en même temps يجي واقف كي تحزمي به، genre تبان فيه اللبسه. هاي صارت لي ندير. L'essentiel البنات، هذا الموديل فيه les tailles من 40 حتى لل 46. 40 تاعه تلبس 38 40، تحكمي فيها بالحزام، وال 46 تاعه يلبس 46 48، parce que جاي وافي كيما هذه اللي لبستها 44. شوفي كي راها جاية وافيه، شوف فيا. الو، انا عطي كلها تروح تخرجهم وتوصلهم، عيط لها قولها توصلهم. Donc البنات، هذا في ال tissu crêpe de soie، جاية وافيه، عندكم قدها عريضه. غادي يكون كاع الحزام، تشوفوا بلي جاية قد هاك في العرض، تما تلبس 48. كاين واحد les clientes demandaو على هذاك الموديل اللي خدمتها لكم كيما هكا في la marque تاع الاش، بلا ما نقولها، واه راه عندها l'auto بلا. خدمتها لكم في تاع الاش، في تاع العود، la marque هذيك تاع الاش، بلا ما نقول اسمها باش ما يدوليش la page تاعي. واه. قولي لي، نقول لك في ما على باليش جديد. Donc les filles، هاد الموديل خدمتها لكم، جبت لكم ال motif تاع العود غير هادو يومين جبته، بصح كمل لي، demandaوني عليه بزاف les clientes، بصح كمل لي، جبت كمية محدوده، même كان عليه بزاف طلبيه. كنت تعرفوا حاجة عليها بزاف طلبية surtout في رمضان الطير، ثم طاروا هادوك الحبات اللي جبتهم. زدت دخلت لكم في le même modèle شوالا ال motif واحد اخر، هذاك فيه العود وهذا فيه ورده bien sûr، وهذا كيما اللي خدمتها لكم في المشاش ولا ثاني الورده مبدله. هذا البنات عندي فيه 4 couleurs، 3 couleurs pardon، يسرا 3 couleurs. هذاك ال numéro vite fait marqué ساهل طافي. شيرات غير قارعوا دقيقه، باغي نقلع numéro من تليفوني، obligé غير قعدوا en attente، ما تروحوا لا هاك لا هاك. راني وليت ما طولتش. Donc les filles، قلت لكم بلي هذا الموديل خدمته فيه تاع العود، بصح شوالا كمل لي، باقي لي هذا تاع الورده، دخلتها لكم جديد، قارعوا له ثاني يكمل. سارعوا بال les commandes، pour passer vos commandes، capture ورسلي لنا في الميسنجر تاع صفحة مدام بريستيج. نمشي abonné دير abonné. شوفوا البنات، فيه 3 couleurs، فيه الورده بالغوج كما اللي لابسه، فيه الورده بال vert. شوفوا هي غير c'est la même، la couleur تاع الورده اللي تبدل، هذه بال vert، هذا وردته بال vert. OK، وعندي وردته بال bleu، عندي ورده بال bleu. فيه les tailles من 40 ل 46، كاع les couleurs فيهم كاع les tailles du 40 au 46. شوفوا تاع الورده ال bleu، تاع الورده ال bleu ثاني les magnifiques. ها هذا تاع ال vert، ها هذا تاع ال bleu، وها هذا تاع الغوج. ايا capture شيرات، اللي شافت حاجة capturيها ورسليها لنا في الميسنجر تاع الصفحة مدام بريستيج. هاكي نبدل لكم vite fait ونعاود نولي، ما تروحوش، لبست لكم حاجة واحدة اخرى toujours، حاجة واحدة اخرى شابه بزاف ثاني، غادي كي تشوفوها portée تعرفوا على نقول لكم حاجة واحدة اخرى ونضحك، parce que modèle presque غير هو mais version واحدة اخرى. نلبسه ونعاود نولي لكم tout de suite، ما تروحوش، partagez لنا ال live، j'arrive. لا تغير معليش خاطر دي فهمت وحده. بصح كيش ها على قلت لكم version واحدة اخرى، c'est parce que الاول اللي كنت لابسه في ال noir غير الورده اللي تبدل les couleurs تاعها، mais اللي راني لابسه دروك la couleur كاع تاع الكتان تبدلت. شوفوا la même chose بصح كاع le tissu vert. واه comme ça. شوفوا الشيرات كاع الكتان grand complet اتبدل bien sûr. شوفوا لي داك الجمال، اللي خاصها حاجة verte تعيد بها. شوفوا لي البنات les détails تاع les manches. اول واحد يتفضل معنا la liste تاع ال bloc. بعت لك على روبا حطيتيها البارح في الوات، ما رديتيش عليا، ما رديتيش عليا. دركا بعتي في الميسنجر حبيبتي. la charge راها الى درجه لا تصور، la charge لدرجة ما تخيلوهاش. بعت لك على روبا، بعتينا في الميسنجر حبيبتي. قولي لها عندها chargeur تاع ايفون. شحال les prix c'est au privé. كاش navigation تاع chargeur. شوفوا شيرات الورده تاعه vert ton sur ton. La robe تاع الخرجه هادي، oui تقدري ديريها غوب تاع خرجه، تقدري ديريها غوب تاع عرضه، يعرضوك تروحي بها. مهم حاجة تاع عيد وصيفيه، وتقدر même تلبسها وحده محجبة parce que مستورة، مستورة في les manches، وتقرعي لها الحزام تولي عريضة. سما pas obligé تتحزمي، باغي تحزمي تحزمي، باغي تقرعي قرعي حزامها ثاني منها ليها toujours في ال vert ton sur ton. Alors les filles ديروا لنا une capture d'écran لل modèle باش ترسلوه لهم pour avoir les prix. اي شيرت les captures. نبدل لكم ونعاود نولي. Partagez les lives، j'arrive tout de suite avec une nouvelle tenue. ثاني les robes كاع ما شاء الله ما تخيروا دي على دي، غادي نبحرها لكم شوية بصح ديروا un choix. نبدل vite ونعاود نولي لخواتاتي، j'arrive ما نطولش عليكم. Partagez le maximum وطاقوا لي خواتاتكم صحاباتكم les mamans كاع اللي تعرفوهم طاقوهم في ال live. خاطر خاطر لا تتخيلي يعني يا حبيبتي تكون عندي énergie زيادة وندير كيما غير ضربنا ما تشارجي بيتي. شارجي فون 10% خاص تشارجي. العيدية اللي باغي تعيد مرحبا بك اختي، مرحبا بك. عيدك عند مدام بريستيج، عيدك عليا سيداتي. شوفوا لي ال modèle، un très très beau modèle. ما تجيش قدي la taille c'est شوفي vérifiez شيرا. شوفوا لي هاد le magnifique modèle، la magnifique robe. دوك نوريها لكم في ظهرها، بزاف شابه بزاف شيرات بزاف. شوفوا لي ظهرها، شوفوا ظهرها. عندكم البنات le dos، اجمل موديل تاع بدعية فيها les poches. هاد البدعية فيها les poches. شوفوا لي البنات ثاني فيها كاع les tailles من 40 حتى لل 46. شوفكم شحال راكم تقولوا لي، شحال راكم تقولوا لي شاه انتي تلبسي مخده تجيك شابه كيما انا la taille هي كلشي. Bisous الله يخليك حبيبتي ما شاء الله عليك، la haute classe. شكرا. السلام عليكم، كي راكي تاتا؟ صحة فطورك وصحة سحورك. مش لا شكرا حبوبتي. سيدتي عندك مشكل ما يردوش عليا حبيبتي، رسلي في الميسنجر تاع الصفحة واتساب. قلت لكم ديك خطره في ال live غادي يديروكم les retards parce que elles ont beaucoup de messages في الواتساب وكاين غير admin وحده. Par contre في la page فيسبوك كاين plusieurs admins، ثما وحده فيهم تجاوبك خير من ترسلي في الواتساب ولا فايبر. هيا زيفتهم كاش لي يرد، غير عاودي رسلي لهم حبيبتي دوك يجاوبوك. قاعد ندير عليك capture. راني بعثت لهم في ال privé، دوك يجاوبك حبيبتي. وين المحل؟ وهران، العقيد لطفي، en face Palais d'Or. نوفروا خدمة توصيل partout في الجزائر، ونزيدو نوفروها ثاني لخارج الجزائر. شو ولا خارج الجزائر، دروك اللي غادي ت réserver غادي توصلها شوية en retard، d'accord؟ donc EMS، DHL يطولوا شويه. par contre هنا في الجزائر عندكم la chance باش تعيطوا من عند مدام بريستيج ونوصلوها لكم à domicile. voilà، نروح نبدل لكم هاد ال modèle. Capturez juste les modèles اللي يعجبكم وصلونا في الميسنجر تاع الصفحة de préférence. نبدل et j'arrive، modèle تاني تحفة ولا اروع. نجيكم tout de suite. الشيرات سمحونا، سمحونا الشيرات، اللوينات قلت لكم اللوينات. Bon les filles، شوفوا لي هاد la magnifique couleur مع le magnifique modèle، شباب بزاف. Toujours في la marque تاع ال H، راها imprimée بال doré، ما تبانش trop trop H flagrant. شوفوا le motif معاود هنايا، شيرات فيها une fente au milieu، في ظهرها جاية simple. ال tissu تاعها جاي zébré، شوفوا تحسوه imprimé، تحسوه هكا فيه un dessin منه ليه ton sur ton. البنات اللي شافت حاجة وعجبتها ت partager لنا le live، pardon، ت capturer لنا la photo تاع le modèle اللي عجبها وترسل لنا في الميسنجر تاع الصفحه. Partagez لنا ال live le maximum، partagez لنا ال live le maximum. فيها خمسة تاع les couleurs، كاع les couleurs فيهم من 40 حتى ل 46. البنات مرحبا بكم قبل لا يكملوا شي فشي من بعد كاينه après 2 3 jours عادة باش ماشي après 2 3 jours عادة باش ت réserver وتقولوا لي كملت. لا غالب شي حاجة شابه طير بالخف، و en plus وقت تاع رمضان كاع الناس تشري، سارعوا باش ديروا vos commandes. عندنا deuxième، première couleur اللي لابستها bien sûr، deuxième couleur هاد le cappuccino. شوفوا كابوتشينو بال H، tissu تاعها la soie، هي complet ترديها هاك ريشه خفيفه. هادي في ال marron cappuccino تاعها. Troisième couleur ال vert pistache تاعها. شوفوا لي في ال vert pistache. Partagez لي ال live البنات، متخلوش يهود. خواتاتكم اللي مازال ما تفرجوش باش يطلع عندهم. اللي شافت حاجة باغي تعرف le prix دير capture وترسل في الميسنجر تاع الصفحة مدام بريستيج، واللي مشي abonnée ت abonner. هادي في ال vert pistache تاعها، هادي في ال noir تاعها. شوفوا لي la noire، ال noir يبان فيها ال motif في الكاميرا. هي شوفوا كي تكونوا en face، كي تكوني لابسه تحاول تشوفي في روحك ولا اللي راه يشوف فيك يشوفها كيما انا نشوف فيها دروك، راها واضحة، le motif راه باين sur le tissu، mais في الكاميرا ما تبانش. في الكاميرا غير في ال noir اللي يبان ال motif. شوفوا لي في ال noir تاعها بال doré. Partagez ال live البنات، partagez لي ال live. هذه في ال noir، quatrième couleur. Cinquième couleur في ال bleu، un bleu violet، un bleu violet. C'est bon. اللي شافت حاجة عجبتها دير عليها une capture d'écran وترسل لنا في الميسنجر تاع الصفحة مدام بريستيج. Bien sûr elle aura réponse. فيهم les tailles من 40 ل 46، 40 تلبس 38 40 و 46 تلبس 48. نبدل اخواتاتي le modèle ونعاود نوليكم. ديروا لنا juste une capture قبل ما نقلع الموديل. شوف deuxième couleur تاعها. Une carte de celui-là. Très bien. شيرات بخاف نبدل لكم ونعاود نولي، j'arrive tout de suite. بارطاجوا لنا الشيرات، ما تخافوش فيها. مانيش. ال motif اللي داير لي ضجه في الحانوت، والبارح كنا في ال live وقلت لكم باللي كامل عاود توفر من جد وجديد، توفروا فيه الوان جديده، لون جديد، لون شيرات، شي الوان ثاني كان روحكم. هذه في ال vert البنات دارت ضجه هذه البضعيه، وهذه هي اللي البارح كي درت لكم ال live تاع الجلابه كنت نقول لكم الخطرة الاولى لبستها في ال live تاع البارح ولا je sais pas، قلت لكم هذه البضعيه عندي جلابتها. والبارح كي درت live تاع الجلابه جيت نوري الجلابه مع البضعيه تلاقيتها كملت. OK، عاود دخلتنا اليوم في هاد la couleur، une autre couleur جديدة ثاني. جلابتها راها في حانوت، نبيعها جلابتها verte، je sais pas est-ce que نبيعت ولا لا البنات، خاصني نوريها لكم في رحبه باش اللي تشري تشري les deux. اجمل couleur هادي تاع الكنزو، شوفوا لي تاع الكنزو، عندي جلابتها الشيرات mais je sais pas est-ce que la couleur ال vert مازالت متوفرة toujours في ال tissu رفروفي خفوفي la soie les tailles. شوفوا شحال وافيه، الله الله، شوفوا جاية هميه كتانه كتانه شيرات، تصفي عليه يتحدد. هاد الشيرات la couleur عاود توفرت لنا من جديد، وزدت دخلت لكم في هاد la couleur marron sablé، ما كانش عندنا هاد la couleur. شوفوا تاع الكنزو، ال motif ما يبانش كي تكونوا في الكاميرا، لازم تشوفيه en vrai كيما انا كان نشوف فيها مقلوبة قليب. شيرات اللوينه هذه une couleur discrète اللي يبغوا الالوان هذوك الهادئة. هذه في ال couleur اللي دخلتنا جديدة، وعندنا فيها في الحانوت في ال vert في ال rouge pardon، واش ثاني عندي فيها في الحانوت ال noir و rouge، ال vert كملت لي، وزدت دخلت لكم في هاد la couleur اللي جاية un beige sablé. Voilà البنات نروح نبدل لكم الموديل ونجيكم الموديل ولا انا دروك جبته، راني بزاف فرحانة على اللي جبته، دوك نقول لكم عليه parce que لقطة جديدة mais ال motif خدمناه بصح شولا اللقطة revisitée، نلبسها ونعاود نوليكم. بارطاجوا لنا live j'arrive. اللوينه تاعك. Toujours جديد وجديد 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 ما يكملش عند مدام بريستيج، نلبس لكم وتخرجوا كاع magnifiques من عندنا. Bon هذا ال motif تاع فان كليف راني خدمته لكم في 20,000 موديل في البضعيه تاع الترك، بصح هذه علاه عجبتني parce que دايرين لها، شوفوا هنايا في الفان كليفه دايرين لها léopard، on dirait une patte، تحسبوا une patte de chat ولا de chien ولا هاك الشيرات تاع شابه. هذه زعما اللقطة اللي عجبتني، ما تضحكوش واللي يضحك نبلوكيه. ب les manches léopard، شوفوا هذه لقطة جديدة ما خدمتها لكمش déjà في الفان كليف، هذه بروحها dernière collection خرجت غير هادو 3 ايام ولا 4 ايام. Bref دخلت لكم فيها 3 couleurs، les tailles كاع disponibles من 40 حتى ل 46، 40 تلبس 38، 46 تلبس 48. Voilà عطيني ال couleur تاعهم، شوفوا واش راكم تقولوا لنا، واش راكم تقولوا لي حنوناتي. يوسف سعيداني coucou الحبيبة ديالي، les commentaires ناقصين. منورة مانا صباح الورد، يسلمك صباح الفل حبيبتي، منورة بوجودكم. Le caftan اللي ديته يهبل، يعطيك الصحة ما شري بصحتك حبوبتي، تلبسيه بالصحة، كلشي شباب وكلشي في بلاصته، القالب غالب ماشي غي يبقى عليك غير ستر نخسيسو. Bisous ليك، ربي يخليك ما chérie، توحشناك. العام اللي فات كنتو تردوا علينا بصح دروك non. علاه منال؟ غير بحثوا لي، شوفوا بحثوا وعاودوا بحثوا باش ال message تاعكم يطلع الفوقه. منولا خاصني قفطان جوهره، غدوه ان شاء الله نحطه لك ma chérie، غدوه يوصلني. Au moins قولي لنا le prix. Les prix c'est au privé ma chérie. اختي من منوره، تبارك الله عليك اختي عزه، الله يخليك. الاسراء والمعراج، ديت عليك عباية تهبل، بصحتك تولين، بصحتك حبيبتي، تلبسيها بالصحه. الله يبارك، الله يبارك فيك. راني نجهز كي ديري capture خاطرش بعت بزاف. OK حبيبتي OK. عندي حانوت شي ماسكارا نخدم معاك حبيتي، مش problème، مرحبا. راني غير partager، ان شاء الله نربح عمري. الشيرات غير قبيلتي انا كنت نهضر مع ال admin، قلت لها غادي نوجد كاع les cadeaux تاع اللي ربحوا معانا، غادي كاع نوجدهم ونصورهم ونحط لكم كاع بالوحده، ما كاش نهار راطيه. وعد الحر دين عليه. الهم عندك، يسلمك عمري، الله يخليك. Alors les filles، diamant noir حبوبتي، c'est ma cousine là، si c'est ma cousine رسلي لي. Oui les filles، نوريكم les couleurs اللي في هادي تاع léopard اللي فيها comme des pattes. شوفوا، عندي في ال marron toujours هذيك la couleur اللي قلت لكم sablé. عندي في هاد ال marron، وعندي في ال noir اللي راني لابستها، وعندي في ال vert، le magnifique vert royal. شوفوا le magnifique vert، فيهم كاع les tailles من 40 حتى لل 46. ديروا les captures على اللوينات، هما دو les couleurs disponibles فيها. اللي عجبتها حاجة capture وترسل لي في الميسنجر تاع الصفحة مدام بريستيج. Voilà، نبدل خواتاتي ونجيكم tout de suite، ما تخلوليش غير live يهود. حوايجك شابين انتي تاني، الله يخليك حبيبتي. Alors les filles، غادي نبدل بالخف le modèle ونعاود نوليكم بحاجة شابه و top واو. J'arrive tout de suite، ما تبوجوش وبارطاجوا لنا live ال maximum. Le fond. لا ماشي هذه، ماشي هذه، غادي بعيد عليك طبعا. هذا واش دير كيما ها oui. شيرت اجمل موديل اللي خاصتها عباية عباءه dernière collection. شوف لي هاد العباية اللي غادي نلبسها دروك، حاجة top واو magnifique tendance، فيها les tailles، المهم حاجة واو، juste واو، عن جد واو. Oui. هنيشة تاعي. فيفيات اللي راكم تحوسوا لي على la marque تاع الاش، bien sûr بلا ما نسميها، خافي عشو تاني دايرين عليا. يا اخوتي انا اللي حشيشه طالبه معيشة، يا اخوتي فاشتي ناكل بها الخبز نعلو الشيطان. انا ما درت والو، غير بس الملايه وقلت لهم هاك يسموها. شوفوا لي شيرات هاد la magnifique عباءه، bien sûr راها دايرة ضجه ضجه هاد la marque هذا عامها. كيما قلت لكم انا انسبيريت من هاد la marque، la couleur جات مع كلمة امين. العام اللي انا درت فيه la couleur تاع هاد la marque، العام اللي داروا ضجه بها بكل انواعها، بالاش بالعود وكل شيء. Bref les filles، غادي نوريكم الظهر تاعها جاي كاع. شوفوا ظهرها جاي كاع chargé. شوفوا لي la charge تاع الظهر غير كيما شوفوا، فيها les motifs بالشبوبات تاع شبوبات، هو ال motif تاع la marque. ها شيرات ال live راه ها ودو اه non هكا ما نتفاهموش. الله يبارك، الله يبارك فيك حبيبتي. السلام اختي، والله غير شابين، الله يبارك. راها معاك ام اشرف، ربي يخلي لك اشرف، مرحبا بك. ما شاء الله، شكرا، الله يبارك، شكرا حبيبتي. Alors les filles، ال live راه هاود، يطيح لي moral انا ال live كيهود، نحبسه ونعاود. انا ثاني توحشتك ma chérie، demain نجي officiel، ما نجمش نشريها يا ما كانش كيفاش، حاجة unique حبيبتي. مرحبا بيك حبيبتي، c'est un plaisir. نزيد كيسلمك عمري ساره، الله يخليك. منال deux pièces هادي؟ Non، une pièce، taille 50 تحبس في ال taille 46، تلبس 46 48. ما شاء الله، جاتك تهبل، يسلمك نار. سلام سلام ورحمة الله. Alors les filles، هادي جاية une pièce. منال واش ديت عليك؟ كل راه في الحانوت، تشفيني عليا جاية ليران. ما فهمتكش عمري، والله ما فهمتك. الله يبارك عليك، الله يسلمك ساره عمري، الله يحفظك. السعر، les prix c'est au privé. البنات ابعثوا لي une capture تاع الموديل اللي عجبكم، نرسل لكم les prix في ال privé. Alors البنات، هذا الموديل، هذا الكيمونو عندي منه زوج تاع les motifs. عندي منه هذا ال motif تاع العود، جاي فيه un cheval بالهدوب، وعندي فيه un motif تاع ال H. دوك نفتح لكم دروك ونوريه لكم. L'essentiel، التحتانيه تاع هاد العباءة هادي c'est un fond de robe تاعي راني لابسه، ما يجيش معاها. هادي جاية une pièce كيمونو، une pièce بها بالحزام، ماشي deux pièces، ما فيهاش le fond، باش تكونوا متفاهمين. كيما انا دروك راني درت لها، خيرت un fond noir tout court. كيما تقدروا تلبسوها العزيبات، تقدروا ديروها avec un jean، سروال جين و un pull، ولا un crop top مع un legging. سما تقدروا ديروا au choix، ولا ديروا un fond de robe كيما هكا noir، ولا un fond de robe orange، ولا c'est comme vous voulez، d'accord؟ سما هاد ال fond de robe تاعي ماشي جاي مع العباءه. اللي تبغي تشري عليا العباية هادي، c'est une pièce وحدها بها بالحزام، فيها deux motifs. الشيرات راني لابس لكم دروك تاع العود بالشبوبات، دوك نروح نلبس لكم تاع ال H ونعاود نولي. اللي شافت حاجة عجبتها تكابتوريها. J'arrive tout de suite البنات، ما نطولش عليكم. بارطاجوا لنا ال live، لا يحفظكم. اختك مني نعيك، اختك مني غادي نعيك، والله لا لا عليك. ندير حدا هنا ولا في الشيرات؟ هذا سليم، عندنا نقولو فيه ها. Alors les filles، deuxième motif تاع الكيمونو، toujours قلت لكم تاع هاد la marque اللي راها دايرة ضجه هاد العام bien sûr. هذا الشيرات فيه هاد les motifs من القدام تاع ال H. شوفوا شوفوا كاع les motifs هنا، وفيه ال motif كاع الاجمل، اجمل الجملاء في الظهر. شوفوا الشيرات، ال motif تاع ال H في ظهره. Voilà، هادي في ال deuxième motif تاع هاد العباية تاع ال H، تاع la marque اللي فيها ال H، بلا ما ننطقو اسمها. Voilà البنات، capturez le modèle، ديروا لنا capture باش نفرقوا ما بين تاع ال H وتاع العود، sinon نتخلطوا، surtout الاور ولاية نرسلكم حاجة واحدة اخرى. ما نبغيش انا كيما يقول لك mon cauchemar، cliente تكوموندي حاجة توصلها حاجة واحدة اخرى ونغلطوا لها. هذا هو le pire cauchemar تاعي اللي نضل نقرش عليه في الحانوت، ما تغلطوش les clientes. Voilà، donc هذا الشيرات deuxième motif. En vrai, c'est plus beau. Exactement, bien sûr. أي حاجة en vrai, elle est plus belle. عاود به بكواعطه. لا اختي، la licence مازال مدخلوش كواغط، هادو جدد 2024. تفيني عليا جاية الاورون. شنو تفيني؟ شنو تفيني عليا؟ تكمل عليك زعما جاية الاورون. مرحبا بك عمري، الله يبارك عليك منال، الله يبقى عليك الستر حبيبه ويحفظك من عين ويبارك لك في رزقك ان شاء الله. تفوت العيد ونكوموندي عليك، parce que قلتي لي غادي نطول شوية باش توصلك la commande تاعك، و dommage بغيت. نعيط من عند. Bref c'est ايناس، dommage حبيبتي، والله كون جات عليا نرسل لك jet privé direct نجيبها لك. اكيد. طب شكرا. La robe مازالت تاع la robe، كاينين des robes في ال motif، plusieurs motifs، mais هنايا ما راهمش عندي، ماش طلعتهم للدار parce que فوتهم لكم في ال live. غدوه ان شاء الله ندير لكم live في الحانوت نوريكم ان شاء الله باقي من les robes turques، من les arrivages الاولى. البنات، وراهم المحجبات، une surprise للمحجبات. شير، بارطاجوا لنا ال live تبريتي. Bref، une surprise للمحجبات، جبت لكم des. قولي لي يسرا تبعت لي صوالحي مع الطاكسي please. قلت لك ارسلي لي صوالحي مع الطاكسي، sans problème، sans problème. يوسف سعيداني، sans problème ma chérie. شوفوا، غدوه ان شاء الله قلت لك نرسلهم لك. قالت لك ارسلتي لي تيا صوالحي باش انا ارسل لك صوالحك. البنات، عندي une ما شاء الله صوالحك كاع شابين، شابين. هاني هنا مقني سولاف، مرحبا عمري، كي راكي؟ او منال، enfin تفكرتينا. شكون اللي تفكرتهم؟ دادجي شكون؟ نتفكركم كاع العام انا خويا تيتي، والله لا كاع. Bon les filles، قلت لكم اللي محجبه، عليها باينة بليتي محجبه. شيرات، جبت لكم اللي محجبة des robes تلبسوهم برا، genre tu peux la porter في الدار، c'est comme tu veux، mais هادو روب تاع محجبه. جبت لكم واحد les modèles الشيرات، عن جد واو، عن جد واو. المهم ندير لكم عليهم live، غادي تلفوا لي هادو les modèles. اللي محجبه، je dis bien، غادي تلفوا لي هادو les modèles، واحد les modèles simples avec beaucoup de classe، beaucoup d'élégance. كتانهم en lin، كاين اللي جاي en soie، حاجة واو top. Je sais pas est-ce que تعيدوا بيهم، نحطهم لكم دروك ولا تخلوهم تاع صيف. ديريها بحجابك، شتو la haute classe، la haute تقطري ب la classe من عندنا دا بريستيج bien sûr. كيما العادة خرجكم واو و magnifique. غدوه ان شاء الله بالك ندير لكم live عليهم وتشوفوهم باش تفهموا واش راني نقول en même temps. Oui، بعثت لها هدا وين دخلت للضياع. عمري ورينا دروك، ما راهمش عندي في الدار، راهم في الحانوت. وقتاش تحطيه؟ لازم تكون معاك، لازم نكون معاك باش ما نفوتش على العيد. نلبسو، تلبسوهم في العيد، تلبسوهم في العيد les robes تاع محجبات. بصح للعيد نلبسوهم ياك؟ ما ندير لكم live غدوه. والله غير تعجبني بزاف سرحتك ام اشرف. ميرسي ام اشرف، الله يفرحك باشرف في، الله يبارك يسلمك حبوبتي. Alors les filles، ندير لكم live غدوه ان شاء الله. نعم، اي صاي، غدوه ان شاء الله ندير لكم live في الحانوت parce que هوتهم الحانوت، parce que درت في راسي بلي زعما ما نلبسهم لكمش، قلت نفوت لهم هاد الصوالح قيمة والاخرين نجيب مانكان ولا باش نلبسهم لكم، parce que كاين شي وحدين يكملوا عند 46 la taille. قلت بالك ما يلبسونيش ولا من انا زدت في le poids. ما قستهمش، ما نصارحكم، زعما je les ai pas essayés، mais ما بغيتش risquer، قلت نجيب direct وحده تلبسهم. Mais sinon كاع الا ما جبت لكمش وحده تلبسهم، نوريهم لكم غير في les cintres وتشوفوهم، حاجة top، واو، magnifique، ما شاء الله عليهم، بكاع les couleurs وكاع les modèles. اللي عندها كاش خيمار كاش الله الله، ولا تجي تشري علينا وديره mariée معاهم، تخرجي top. Voilà البنات، هاد الكيمونو غادي نقلعه parce que قعدت بيه بزاف، كلي عجبني قعدت ندير في الصبه باش نطول بيه. كنت عارف نتوما الكود تاعي، كي تعجبني حاجة نطول بيها. Les filles، غادي نبدل لكم، نجيكم موديل واحد اخر ثاني. اللي شافت حاجة وعجبتها دير عليها une capture d'écran. J'arrive tout de suite، ما نطولش، بارطاجوا les lives، راني جاية. OK، عندي سرعة التبديل، هذا شعطاني ربي في البدعية تاع التركة، استرجع في البدعية تاع الترك، القفطان والجلابة نتعقن كاع. Alors les filles، شوفوا لي هاد la magnifique pièce، شوفوا ما شاء الله عليها، شوفوا شحال شابه. نقدم عندكم pour voir les détails. شوفوا شحال جاية précise، une robe précise، جاية متقونه sans défaut. والحاجة الشابة اللي فيها c'est que متقونه facile. شوفوا لي البنات، ما شاء الله على ال modèle، toujours عن جد واو. هاد الكلمة غادي نديها كيما كاينه وحده في التيك توك، هبلت عليها بالضحك، قالت لهم تزيد وحده تقول my abonnés تخلع. هيا دروك انا عن جد واو، اللي تدي لي عن جد واو تخلع. خاصني ميلات على الورده، رسلت لك مرد. كملوا لي حبيبتي، بقيت لي حبه في ال vert bouteille. هاد الحبة غادي يكون نتصور بها. نعم نعم، شعري طرطق، اللهم غادي نبيعها في السترة. الله يبارك، ما شاء الله، يسلمك حبيبتي. احمد مرحبا بك في العليس تاع ال bloc تاعنا. خويا شرفتنا بالحضور تاعك، شرفتنا شرفتنا قوي. اي شيرات، هادي كابتوروها لي اللي بغات. هاد الموديل عندي فيه les tailles من 40 حتى لل 46. قالوها كاع هادي اللي بغات، اللي يبغي حطها عند فلان ما حطها، وقال لا كان ما حط على والو aéroport. حنا حانوتنا باين واللي كاين راه باين. مرحبا بكم عند اختكم، تلبسوا وتعايدوا وتعاودوا وتقطعوا بالصحه، هذاك هو الصح، تقطعوا بالصحه. Alors les filles، اجمل موديل هذا، غير ما تراطوش. هذا اللي تبغي حاجة هميه ومعمره، غير مش قاشره عطيري هذا ال modèle، parce que غادي تندمي سيداتي كي تشوفي واحدة اخرى على فاتك، غادي تندمي وتحكمك العمرة تقولي على ما شريتهش كي حطات هذيك فلانه. Alors غادي نبدل لكم ونعاود نولي لكم tout de suite. هذيك اللقطة البارح خير ما ديرها لي في ال live. غادي نبدل لكم tout de suite، نعاود نجيكم موديل احلى واحلى. J'arrive tout de suite، ما نطولش. Partagez لنا ال live s'il vous plaît. حلو تشابه. شيرات، ما هذا يا هذا، ما هذا يا هذا. هذا الموديل خدمته وعاود خدمته وعاود راني نخدم فيه. اجمل موديل تاع بدعية تركيه، يا لاله يا تركيه، dédicace دار صالح. هاي تحلف فيا دار صالح، غادي تكذبني في العيد، شي يسلكني منك. شيرات عرفتوا لي هذا الموديل فيه زوج تاع les fentes من تحت، خدمت لكم الى جاي كيما هكا فيها كل les plis. شيرات اجمل موديل تقدري تلبسيه سيداتي. عندي فيه deux couleurs، عندي في ال bleu، دخلت فيه في ال bleu وال beige وال noir الخطرة الاولى، وعاود دخلني غير في ال bleu خطره الزوجة، وعاود دخلني في ال noir pour la troisième fois. بصح ما تردوش على message، عاودي بعثي لي باش يطلع عندي ال message ma chérie، خاطر la liste فيها بزاف. كيما حنا نقولوا كي يدخل message جديد يهود هذاك ال message القديم اللي قبله، يقعدوا غير يهودوا جديد يهود القديم، au point اللي تقولوا تحت ونطولوا باش نجاوبكم. Donc عاودي رسلي un coucou باش يطلع message ك. Voilà نروحو نقصروا شوية. مرحبا بيك حبوبتي. حبوب قولي لي ما شريتي الكادر تاعك وشحال شريتها على ايمي هوم؟ والله le prix ما راني عاقلة حبيبتي، parce que شريت بزاف صوالح à la fois. Top ما شاء الله يسلمك حبوبتي. Alors les filles، هذا موديل جاي همي، شوفوا جاي on dirait une robe caftan. ها oui، واحد شوكولا واحد pâte pistache. Alors les filles، هذا الموديل قلت لكم باللي دخلت لكم فيه البارح ولا والله ماني عاقلة، en bleu، وعاود خليت في ال noir ال beige، دخلتها لكم الاولى مع هذوك ال noir وال bleu كم الاولى. Donc هاد الشيرات à ne pas rater تاني جاية هميه اللي تبغي une robe style قفطان، على حسب les manches تاعها déjà تبان style caftan. Alors نبدل لكم ثاني ونعاود نولي لكم بحاجة احلى واحلى. ما تراطوش les modèles تاع مدام بريستيج والجديد تاع مدام بريستيج. غادي نلبس لكم une robe ما دايراش ونولي. لا j'ai envie de les goûter parce que شريتهم ما كليتهمش. غاضوني. ما حكيتيش حاجة والله. ما حكيتش. ولا les abonnés. My abonnés. واش تدخل فيها تكلاشيك my abonnés. اللي بغات الارمس عند مدام بريستيج. بعد شريت، شوفوا ليا هاد le H، غادي نقرا هذا، قرأت. عرفتوا شريت هاد la nouvelle collection تاع البدعية في هذيك la marque 111 هرمس، باش ما parce que عندكم نقولوها نيشان، قال لك راهم يديروا حظر les pages اللي يحطوا كيما حنا نقولوا حاجة imitée عليهم ولا حاجة تاع la marque تاعهم، كاع هادو les marques، زعما les grandes marques. Voilà، donc هادي شرات في ال motif جديد avec des fausses poches. شوفوا لي ظهرها، شوفوا لي ظهرها، شوفوا لي البنات الظهر. Regardez، وفيها HH منا، حميده وحنان ولا حنان وحمزه، كل وحده دير على حساب. هي متزوجة بواحد اسمها يبدا بال H، هي اسمها يبدا بال H. هاكي اختي لبسيها ومعني له. Alors les filles، هادي اجمل غوب. شوفوا فيها les poches، فيها les poches. شوفوا لي الكتان تاعها جاي on dirait léopard. شوفوا جاي منه ليه léopard ton sur ton، جاي كلي imprimé، تحسبوا مطبوعة هذيك léopard تاع ال tissu، باش يعطو كيما حنا نقولوا un rappel على léopard اللي راه من فوقاتيك. هادي في ال damier mouche. راجلي اش اي اختي لبسيها له، معني له راجلي هواري. ليلى ميليسا، هيا لبسيها له اختي، لبسيها له، لبسي هادي، ديري حداها غير اواري اواري. ما شاء الله، يسلمك سغابان الحبيبه، الله يحفظك. منوله، دبرتي لي فولا القفطان vert؟ Bien sûr ma chérie. منوله، قولهم يجاوبوني. OK فوفا لا غينا، راجلي حوسي. المهم اللي عندها راجلها اسمه بال H، ماذا بك سيدتي الا على هاد الماركه. ايا البنات، غادي نبدل لكم هاد la robe، نبدلها ونعاود نجيكم ثاني ب une robe. هاي هاي هاد la robe اللي غادي نلبسها، ما غاديش نقدر نعبر عليها. المهم حاجة waouh، juste waouh، عن جد waouh. نلبسها ونجي باش تفهموا علاه راني نقول عن جد waouh. J'arrive. ما عندهاش واش تخمم. فيك ماشي فيا، شتي كي تجي. تاع les habits. انا تشوف هنا. Je t'arrange. ما فيهاش خصنا. غادي تشوفي هذا. خايفة، تخافيش، لا ما تخافيش. Les filles، ها علاه قلت لكم عن جد waouh، هي علاه قلت لكم عن جد waouh. شيرات les femmes de classe، بينوا لي روحكم، نسحقكم كاع هنا. قالت لك يسرا يوسف سعيداني، هذا ال prix تاع هذا style تاعك déjà ليا. قريت prix، قلت prix. الله يبارك. اما حنان وقيلا كسرة بدهن. حنان H ليك. اما حنان، انا لبس لك ال H. الله يبارك، ما شاء الله، يسلمك. امادام، الناس تقيم في الليل وقت ال live. ايوا مين الناس تقيم في الليل؟ انت علاه ما راكش معاهم تقيم في الليل؟ ولا انت شراك دير هنا عندي؟ ولا شاكي ديري عندي؟ روحي قومي الليل، روحي اختي قومي الليل. جايب قابلتني تقولي الناس تقوم في الليل، النصيحة لروحك يا لاله. دخلني فهم، دخلني فيه هنا قاعد يشلل في عيني. الناس تقول روح قوم الليل، سبحان الله، شديناك حنا او شنو هذا؟ Alors البنات، اجمل موديل، اجمل. موديل كي نقول لكم هذا منه ما كانش متالي، هذا موديل منه وصاي، هذا منه نبلع. هاك الشيرات هاك عاشقه قام بعد شكل بيني ما والو. ارجو هاك الشيرات كي داير الموديل، هاك الله الله عليه. Regardez اجمل اجمل. هادو ب les volants، شوفوا جاية تقدروا تقولوا فيها زوج، فيها deux pièces، ماشي deux pièces، فيها un fond لاصق وفيها هذه الفوقانيه، parce que هذا ال tissu جاي la mousseline، جاي كيما الفولاغ تاع الملايه، جاي مدوبلي ب un fond، d'accord. شوفوا لي الشيرات الجمال. المهم هذا الموديل عندي فيه les tailles حتى ل 50 و 50 تاعها باينة بلي تلبس plus. كيما انا دوك يعني لابسه 44، كون نقلع لكم الحزام déjà جايتني عريضه، alors que 50 تاعها sûrement بلي تلبس حتى ل 52. Voilà. Alors البنات اللي شافت حاجة وعجبتها هذيك الحاجة عند مدام بريستيج دير عليها une capture d'écran وترسلها لنا في الميسنجر تاع الصفحه. شوفوا لي هاد اللقطة اللي دايرينها هنا، on dirait un gilet exactement. شوفوا شابه شابه الشيرات، شابه صراحه. راح يسرى نحيها لها، تنحيها منال directement البوسه. يوسف صيداني حماتك بروفوكاتك bellissima comme toujours. الله يخليك فانيلا، شكرا، عينيك اللي شابين. Une très belle espagnole. Tu as un grand bonjour de Marseille. Merci beaucoup. Vous avez un grand bonjour d'Oran. مرحبا بيك في la liste تاع ال bloc كامل، مرحبا، كبروا بك الليستا هادي، خليها لي يسرا. Quelle taille حبيبتي؟ حنا قيمو الدار. تهبل بزاف بزاف، فيها 48، فيها فوفا. Enfin قلت لك حاجة فيها. الله يبارك، الله يبارك فيك. Alors les filles، بارطاجوا لنا ال live. قلت لكم باللي les modèles تاع مدام بريستيج vraiment صوالح top ويستاهلوا les partages. شوفوا ال col تاعها كله في صوالحنا vraiment يستاهلوا le partage ويستاهلوا تقعدوا زعما سهرين الليل، يستاهلوا. هذيك تخرجي معيده زعما تاليه، بصح تالي زهروا عالي. شوفوا البنات، واللي عندها les moyens bien sûr وشرات تزيد تشري تقلش روحها، parce que هادو les modèles يجوا ويروحوا، c'est bon، ما تعاودوش تلقاهم، introuvables. كيما بدعية تاع الخمسة كي جات جبت quantité كملت ما كانش، دروك كان نحوسوا عليها باللقات ما كانش. شوفوا لي البنات les manches تاعها كي جايين هنا ب les élastiques، وهنا دايرين فيهم comme un volant تاني على حساب العصبات تاع la robe. شوفوا لي la robe شيرات، شوفوا la robe من تحت بالك ما كانتش باينة لكم. شوفوا فيها comme des volants à l'espagnole. Voilà, alors les filles. Les filles, نبدل لكم دروك ونعاود نولي قاعدة تشوفوا غير دقيقة نشوف شنو نلبس لكم. Montre-moi. واو شيرات غادي نبدل لكم ونعاود نولي دروك بحاجة واو. Bien sûr كي نقول لكم واو عرفوا بلي واو. غادي نبدل ونعاود نولي حاجة top et magnifique. J'arrive tout de suite. شد عليك شو الاحساس بيناتهم؟ مش علاقة هذا؟ هذا 44 صح؟ الفورة هاوت الباج فيفيات عن جد واو، عن جد واو. شوفوا لي البنات ال léopard بال papillon، واو واو واو. شوفوا لي الجمال، هذا بابيو هذا. شوفي عندكم الشيرات هاد ال léopard بال papillon، حاجة luxe top. يوسف شدرنا سعيداني، الو الو، فراشة تتكلم. هادوك الشيرات magnifique، زعما لقطة ما كاينش كيفاش، il y a pas comment. ب les poches toujours، دسي فيهم المفتاح كي تخافي على الكاطو كملوه لك على الضياف. غير هنا مفتاحك سيداتي، مفتاح تاع ال chambre في الجيب، sinon تلقي باسينه كملت. شوفوا لي تحتها فيها عند العتبة جاية ronde، جاية مدوره، جاية هنا وهنا عند les pieds جاية طالعه، عند les fentes soi-disant ولا les fentes جاية طالعه شويه، ثم جاية العتبة تاعها ronde. شوفوا لي شيرات الموديل فيه من 40 حتى ل 46. من ولا كي راكي العمر، كي راكي حبوبتي ça va. البنات نروح نبدل لكم ونعاود نولي لكم toujours جديد مع مدام بريستيج. نعاود نجيكم موديل شباب بزاف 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 ثاني عن جد واو. نلبسه ونعاود نولي لكم. J'arrive tout de suite. عن جد واو. هادو الجامش هادو كلها بحال لبسني لبس هذيك لبسها مزيان تاع شحال 10. الشيرات شو ولا هذا خواتاتي؟ انا وعيت من الموديل الشابين، انا ما بقيت ما نخير لكم زعما، سمحوا لي بحرتها لكم وبحرت لي معاكم، والله لا بحرتها لكم وبحرت لي معاكم، ما لقيت ما نقول، ما لقيت ما نخير. ربي معاكم كتبغوا ديروا un choix. شوفوا الشيرات واو واو. هادي c'est la deuxième fois اللي راني نجيبها. الاولى جبتها ما لبستهاش، واو je crois ما لبستهاش الخطرة الاولى كي جبتها، وهاد الخطرة لبستها لكم باش تشوفوها. La première fois لبستها غير في ال centre، كنت ندريت في ال live. واه donc les filles هادي la deuxième fois اللي ندخل في هاد الموديل. سامحوا لي شيرات، انا في رمضان ما عنديش الوقت باش نتصور، انا ما عنديش الوقت حتى باش نحك راسي، ماشي حتى باش نتصور لكم. سما فوت les modèles في ال live، اللي تفرجت في ال live صحتها سعداتها راها في الفايدة، اللي ما تبعتش ال live automatiquement elle va rater les modèles. عليها نخليه لكم toujours enregistré باش اللي ما شافتهش تشوفه ولو en retard، مهم تتفرجه. على بالي بلي vous aurez pas le temps كاع باش تتفرجوا من A ل Z، غادي يكون live فيه ساعة، ما غاديش تفرجي ساعة. Mais bon تخيلي غير كلي وحده من les influenceuses دابزت مع وحده راهم يتحاكوا، هيا تفرجي ولا تفوتي الموديل اللي عجبك ديري عليه capture وبحثي لنا في الميسنجر تاع الصفحة. Et voilà ثاني هذه جاية ما جايش ronde، جاي فيها les fentes. هذه شيرات فيها les fentes sur les côtés، هذه elle a des fentes sur les côtés. Elle est trop belle, elle est magnifique هاد la pièce. شوفوا الشيرات elle est magnifique. انا كي تكون كاينه la fente نبغي نوقف الوقفة تاعي الاسطورية اللي خونوها لي كاع، نقولهم غير استعداد مجرد. اي شيرات نبدل لكم الموديل ونعاود نولي لكم ثاني بحاجة احلى واحلى. لبسناه ما لبستيش si والله لبستها، قلت لهم اشي اش مالكي هذاك ما لبستهاش. شيرات غادي نبدل من ولا ديري لنا بدعيات تاع مغرب كيما ايما بدعية تاع مغرب. اي فكرتيني دوك كي نكمل فكروني ببدعيه تاع مغرب، كي نكمل فكروني بالبدعيه تاع مغرب. يوسف سعيداني كي نقول لكم déjà هذه البدعية اللي غادي نلبسها دروك dernier modèle، قبل ما نقلعها فكريني حاجة نقولها على البدعية تاع المغرب. Voilà شيرات غادي نروح نبدل ونعاود نولي لكم في وين في ظهره. ايا نبدل ونعاود نولي ثاني موديل غادي نختم به، غادي نبلع به ثاني عن جد واو. لا مانيش قادرة نلبسها عييت والله ماني قاده، ما شكيتش. Alors les filles نلبس لهم هذيك ساعة الشيرات غادي نلبس لكم دروك بدعية خفوفي شوية، نجيكم بها ونجيكم بالموديل التالي، نزيدكم deux modèles دروك. واحد دروك اللي غادي نلبسه تاع débrayage شوية مديبريي، غادي نقول لكم le prix tout، ونزيدكم من موراها موديل شباب ونبلعوا live. Voilà الموديل خذوا هذا لا غير حبيبتي، غير لا تتحمصين. لا. شيرات débrayage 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 شيرات بدعية ب 480 عند مدام بريستيج. débrayage شيرات 480 mille تخرجي شابه. كتانها كيما تاع BMK شيرات، كتانها كيما تاع BMK. شوفوا البنات دايرين فيها هنا des bretelles تاع حديد، هنايا ال motif تاع هذا بلا ما نقولوا كيسموه. شوفوا الشيرات حاجة magnifique. شوفوا البنات هذه une robe تاع خفوفي تاع صيفية 480 mille شيرات. المهم تلبس ما تكملش عندكم. هذه taille 2 عندكم قداه taille 2. شوفوا عندكم tissu هاش غادي يتكسل فيها taille 3 و taille 4، 1 2 3 4. اجمل بدعية الشيرات كتانها كيما تاع BMK top 480. هي الشيرات شكون قالت؟ الله يبارك معنا يسلمك حبيبتي. ها اي حق الملح ديريها لروحك اختي. هادي دخليها مع حق الملح، بصح كي اللي شريها غير روحك حطيها نهار العيد. قال هادي تاع حق الملح اللي je me suis offert، je me le suis offert moi-même. ما ديريش live على الملايه. كملنا الملايه حبيبتي، كملنا معاها الملايه. صاي الملايه جبت لكم كيمونو فوتها لكم قبيلتينا في ال live، عاودي تفرجي ال live كي نكمله. وراني دايرتهم promotion à partir de 7000 دينار الملايات. مرحبا بكم، باقي لنا حبيبات غدوه نوريها لكم. غدوه تكون ال promotion بصح صاي باقي يا ربي 8 حبات ولا واه يدوهم بصحتهم. اللي ما شراتش كاين اللي ما تفرجتش ال live، فهمتي؟ donc البنات هذه la magnifique robe 480 mille شيرات 480 كتانها premier choix élastique هميه. الله الله. شوفوا à bretelles tissu ها جاي vraiment لباس وجاية شابه وخفيفة تاع كل يوم تاع عيد. هاي تاع عيد تاع دار، هادي تاع عيد تاع دار تعيدي بها، تاع تقعدي بها l'après-midi، ولا كي تقلعي هذوك الصوالح هذوك الرسميين تقلعيها ديبريي بها. D'accord voilà. Donc les filles غادي نبدل لكم tout de suite ونعاود نولي لكم الموديل اللي غادي نلبسه تالي parce que شوية عييت وقت السحور نتوما نخليكم تسحروا. نبدل ونعاود نولي capture الموديل اللي يعجبكم وصلوا هنا في الميساجات تاعها مدام بريستيج. نبدل ونعاود نولي tout de suite، ما نطولش عليكم. عييت شوية بالك ندير كره الفوق. Peut-être oui, peut-être non. دخلتك Alors les filles, شوفوا لي هاد le magnifique modèle. شوفوا les modèles c'est vrai يتشابهوا شوية، بصح كل واحد وهمته، كل واحد وهمته، كل واحد وقيمته، كل واحد وكيش يجي. هادي تشبه لهاديك اللي قلت لكم H بصح هي ما فيهاش les H، ما فيها والو. هذيك ال H تاع حسين، حميد، حمزة، هذيك اللي راجلها سموه كيما هاك تدي ال H تمعني له. قال كرمتك لبست لك حاجة باسمك personnalisée ب les initiales تاع اسمك. Voilà donc les filles شوفوا لي هاد le magnifique modèle جاي simple c'est vrai. Les manches تاعو 3 كار، جاي nœud في les épaules، هنايا فيه les élastiques عند اليدين. والحاجة الشابة كاع اللي تعجب فيه c'est que ظهره جاي chargé. شوفوا الشيرات اللقطة تاع الظهر bien sûr دايرينها chargée. البنات هادو كاع les robes اللي نلبس فيهم خاطر اللي كنت لابسها من قبل، هذه تاع débrayage non اللي كنت لابستهم كاع ملي بديت ال live كاع la marque سيريس كاع حاجة top. Premier choix, une qualité supérieure. سيريس كاع اللي تشري سلعه تاع ترك تعرف la marque. Cérès تما سلعتهم مفروغ منها، جاية ولا نقاش. dernière collection تلبسيها، genre كيما حنا نقولوا يخرجوا غير جديد، كل يوم جديد، تلبسيها تغسليها وتعاودي تقعد لك. اليوم فتشري هاد la marque تعرف بلي Cérès c'est parmi les meilleures marques اللي يخدموهم في الترك. bien sûr انا تشرفني باش نخدم حاجة شابه و qualité شابه. عندي واحد les marques نخدم معاهم يبيعوا qualité vraiment شابه، donc هادو تشرفني باش نتعامل معاهم. sinon يخدموا bas qualité، ما سلعتهم ماشي شابه، ما نبغيش نتعامل معاهم. voilà، capture ورسلوا لنا في الميسنجر تاع الصفحة مدام بريستيج. اما درك خيرين انتي ما تحصلونيش، انا ما رانيش لاقياش الخير. La qualité qui parle، exactement ساره، exactement. شوفوا من les strass تفهموا، عندكم ما كانش حاجة ما طيرش. voilà البنات غادي نزيدكم la qualité qui parle، très très bien ساره. ديرينا برومو في البدعيات الله يحفظك. بدعيات ما عنديش فيها promotion حبيبتي، parce que البدعيات تقعد même مور العيد وتقعد كيما حنا نقولوا trop trop demandée. سما même حنا بدعيات ما يقعدوناش، بدعيات ما يقعدوش، بدعيات يطيروا، فهمتوا؟ بدعية مغرب غدوه ان شاء الله ندير لكم عليها live. دوك نقول لكم شنو قلت لكم، فكروني بالبدعيه تاع المغرب. عطيني تشوفي البدعية تاع المغرب. يا غدوه راني عندك في وهران. مرحبا عمري اموله، يا اموله يا درا جاوبوك في الميسنجر، جاوبوك البارح. بدعية مغربية حبي. OK واه مزيان فكرتوني. alors les filles، concernant بدعية تاع المغرب، صرالي un tout petit souci في البدعية تاع المغرب تاع الخامسه. انا تصورت بال noir وال rose، alors que راكم تعرفوا بلي حاجة كي تتصوري بها يانسيستو لك غير على هذيك la couleur، parce que علاه يشوفوها portée automatiquement غادي يانسيستو على حاجة يشوفوها ملبوسه. et vu que قلت لكم ما عنديش الوقت باش نلبس لكم ونتصور لكم، سما تصورت deux couleurs برك، و les autres couleurs genre وريتهم في ال live ولا قلت لهم بلي disponibles ولا حطيتهم في الحانوت ولا، mais هما ils ont insisté beaucoup على les modèles اللي شافوهم ملبوسين. كملوا هذوك les couleurs. سما كاين اللي déjà كانت فيرسيا، قلت لكم كاين اللي déjà كانت دايرة un paiement على هذيك la couleur وما تلاقيناهم لهمش parce que كملوا اللي كانت مخلصتها وما وصلتهاش ولا ما رسلناها لهاش، نديروا لها غدوه ان شاء الله remboursement. كاع اللي فيرست وما وصلتهاش وكملت لنا هذيك la couleur نديروا لها remboursement. sauf إلا راكم باغيين تبدلوا les couleurs، دخلني un autre quota، une autre vague. حبيبات التواله وصلوني اليوم فيهم des couleurs شابين، ما غتصورش بهم، ما غاديش نقدر نتصور بهم، كون نتصور بهم غادي تصرع عليهم الدبزه. وعندي 8 حبات التواله، soit tu changes de couleur، الا شفتي couleur عجباتك بدليها بهذيك اللي راكي مخلطتها، parce que ديك اللي راكي مخلطتها ما كاش noir rose. سمحوا لنا بزاف بزاف، نعتذر منكم، انا راني مني ليكم malgré que ماشي انا اللي كنت في الحانوت ولا parce que طاحوا عليهم الغاشي قعدوا غير يدو، mais انا نقدم الاعتذار كامل وخالص الاعتذار اللي خلصت وما تلاقتش وباعوها لها ولا غلطوا معاها ولا، parce que vraiment طاح شعب. انا بروحي ما فهمتش، قلت لهم هذا موديل تاع خاصة كاع كيما قالوا لي واه وحده تجبد في كل وحده تنطر في هذيك، surtout هذوك les couleurs. bref وكملوا لي كاع في الحانوت. دخلت une autre vague دخلتها اليوم، اللي شافت couleur غادي نفوتهم دروك، اللي شافت couleur عجبتها باغي ترومبلاسيها بهذيك اللي كانت خلصتها، OK نديروا لها هذه في بلاصتها، واللي ما عجبتها ولا couleur غادي نرومبورسوها. mais après كي رومبورسيت ما تبقاش تعاودي تقولي رسلي لي bleu ولا رسلي لي بلا، parce que ما غاديش تلقاهم. هادو غادي نفوتهم دروك في ال live، يباتوا ما يصبحوا. بسم الله ذاكاكي. alors عندي فيهم هاد le vert militaire، capture ورسلوا لنا اللي شافت couleur وعجبتها beaucoup plus. غادي نسبق اللي راهم مخلصين غادي نسبقهم. donc اللي شافت حاجة وعجبتها دير عليها une capture. هادي في ال vert kaki، شوفوا لي في ال vert صح. عندي le bleu ciel، راك بالحق عندي في ال bleu ciel شيرات و qualité وحده، la même qualité، premier choix toujours في تاع المغرب. هذه في ال bleu ciel تاعها une couleur claire et douce صيفية، اللي تبغي couleur claire بالتليجه. شوفوا لي التليجه هذه في ال deuxième couleur bleu ciel، هذه في ال troisième couleur crevette. شوفوا لي كروفيت تاعها شحال حلوة، une couleur sucrée. شوفوا هذه في الكروفيت، هذه وحده brunette تاع كي تجيها الشيرات c'est vrai، ولا وحده bronzée، هاد la couleur تجي تضويها. وعندي هاد le vert eau. عطيني تشوفي bleu ciel وراهي هنا باش تشوفوا la différence entre les deux couleurs. هادي في ال vert eau والاخرى bleu ciel. ديري لي blanc ولا الموف. شوفوا لي ال bleu ciel باش تفرقوا، انا نبغي نحط لكم les couleurs باش تفرقوا. هاي دي bleu ciel وهاي دي ال vert eau، هما هادو les deux couleurs باش تفهموا بلي c'est pas la même chose. C'est bon. هاي دي bleu ciel وهاي دي ال vert eau. هادي شوفوا الشيلات في هذاك le marron rosé هكا. شوفوا لي البنات، هادي في ال marron rosé. وعندي bien sûr couleur مطردقه. Les prix 680. C'est bon. ال prix 6800. خليني نقول معاه درتهم bon prix. هادو راني درتهم 680 الشيرات. مرحبا بكم. و bien sûr العروسة العريسه، الو الو، هادي تاع وحده عروسه في ال blanc، اجمل واجمل في ال blanc. شوفي les blancs تاعها، هادي في ال blanc 680 شيرات. Voilà اللي كانت مخلطه عندها l'opportunité باش نسبقها obligé parce que راها مخلطه تبدل la couleur. Sinon اللي ما عجبتهاش couleur من هادو اللي فوتهم ما عليها الا ترسل لي باللي ما عجبتها حتى وحده وندير لها un remboursement. وسامحونا سامحونا سامحونا بالبزاف، راني vrai حشمانه منكم. Voilà ها جاوبوني فوفا دوك نجاوبوك. لي راكي لابستهاش. Alors انا ماشي كاع كلشي نقول له les prix في ال live، انا غير قلت لكم les prix في ال live. وهذيك اللي كنت لابسها قبلها ثاني قلت لكم ال prix تاعها 480. هادو الشيرات capture وصلوا لنا في ال Messenger تاع الصفحة يمدوا لكم الاسعار. وهذه هي les filles. J'espère ما كنتش ثقيلة عليكم وما طولتش عليكم. نتمنى لكم صحة سحوركم كاع كاملين. ميرسي على الدعم وعلى les commentaires الشابين، شكرا بزاف بزاف. وميرسي على كاع les partages ودارت لي ولو un cœur ولا un j'aime. Merci beaucoup à vous. L'essentiel الشيرات المسابقة متواصلة وكل يوم cadeau. غادي نلهاكم وغادي ندير لكم liste تاع الفائزات وندير لكم كاع les cadeaux نحطهم لكم. واللي تكون ربحت معنا على les partages نرسلوا لها cadeau ها bien sûr تصوروا ودينا un retour. Et voilà les filles غادي نخليكم دروك. Bisous à toutes، تهلاو لي فرحكم. نتلاقوا في live واحد اخر ان شاء الله غدوه باذن الله. Bonne nuit à toutes، bisous بزاف بزاف.